كردي وتركي وتركماني وعربي كله سوا، ما نعرف فرق بيناتهم، ماكو كان فرق بين كردي وعربي وتركماني، كله كان سوا. أربيل بلد التعايش، بلد السلام، بلد التآخي، بلد الاحترام والتقدير. أربيل وطن للكل. أربيل يسكن أتراك وأكراد وعرب مسيحيين، زرادشت ويزيديين، كاكيين، أنواع من البشر والأقليات والقوميات ساكنين بأربيل. يهود كان ويانا يسولفون، امي وابوي جدي يقول يعني ماكو فرق بين بالشغل، يشتغل ويانا.